ازيكم عاملين ايه؟ معايا النهارده 2 كيلو من البوري البلدي. تعرفيه ازاي؟ بصي اللمعه بتاعته رمادي ازاي او سيلفر كده، راسه مبططه زي ما انتي ما شايفاه، كمان طازه وعينه كمان بتلمع كده، والخياشيم بتاعته بص لونها عامله ازاي، احمر وردي كده، مش دبلان خالص، وكمان من بره كمان محمر، يعني يبان ان هو طازه. معايا تقريبا 5 سمكات او 6 سمكات، يعني 2 كيلو ونص يعني. تمام كده. اهم حاجة ان يكون راسها مبططة، علشان في سمكة تانية تشبه البوري ولكن ما بتبقاش نفس الطعم وما بتطلعش نفس النتيجة بتاعتها، لان سمكة البوري هي السمكة اللي المفروض تستخدميها في تخليل الفسيخ، مش اي سمكة تانية. تمام كده. انا بغسله غسله نظيفه، ما حدش يقولك بقى الفسيخ ما بيتغسلش وهيخش جوه ميه والكلام ده. انا بغسله كويس جدا تحت الحوض وهو راسه لتحت. تمام كده. وبسيبه كده في المصفى يتصفى كل ميته، مثلا كام ساعة كده، لغاية لما ينزل كل المية الزيادة اللي فيه وكل الدم اللي زيادة اللي فيه. وبعد كده ببتدي امسك كل سمكية على حدة. بص بعد كده كنت انا موقفاها ازاي، ابتدت تنشف ازاي السمكة من عليه. كام ساعة كده، يعني لو احنا في الشتاء هينشف معاكي بسرعة، لو احنا في الصيف هياخد وقت شوية. تقدري تحطيه في التلاجة ولو مثلا من 6 ل7 ساعات وتبدأي تشتغلي فيه. المهم كان تحتيه طبعا تحت المصفى كنت بحط طبق علشان ينزل فيها المية او الدم الزيادة. بعد كده ببتدي انشفه واجيب مناديل جنبي، ومش بلاش الموضوع الفوط، يعني انضف واحسن واسهل، وعلشان خلاص تترمي، يعني علشان ريحة زفرت طبعا السمك. ببتدي املى كل الخياشيم بتاعته كده بالمناديل، واكبسها قوي علشان تمتص كل المية الزيادة اللي في بطنه او في عند الراس يعني. تمام. وبعد كده ببتدي اعمل له مساج كده خفيف علشان اللحمه بتاعتي اللي جوه تطرى، يطلع زي الزبده كده وناعم خالص خالص خالص. بديله مساج. انتوا شايفين ان قد ايه هو ناشف، هو فعلا خلاص ابتدى ينشف، وده عمليه بتسهل معايا السوى على السريع يعني، وبتأمني ان السمكه فعلا تطلع جوه نضيفه، ما يبقاش فيها اي حاجه وحشه. تمام كده. المهم همسش كله. انا جبت بقى نص كيلو ملح يكون خشن، وده اللي هيخلي لي الفسيخ بتاعي ما يبقاش طعمه مملح قوي، يعني يا دوبك الملح بتاعه بيبقى مظبوط، ما بيبقاش حادق خالص. ونزلت عليها ب3 معالق من الشطه. هقلب كل الكميه اللي عندي ديت، وهبتدي بقى امسك سمكيه سمكيه كده، واجيب شنطه كبيره. المهم تلبسي كلابس عشان الشطه ما تتعبش ايديكي. جبت شنطة او كيس او اي حاجة يعني، علشان هنبتدي نغلف سمكية، السمك كله ورا بعضه كده تحت بعضه. فهحط الاول من تحت طبقة من الملح والشطة، واكبس جامد قوي الخياشيم بتاعة السمك بالملح والشطة. تمام كده. في ناس بيضيفوا كركم، في ناس بيضيفوا زيت، في ناس بيضيفوا ورق لورا. انا ما بحطش اي حاجة غير الملح والشطة وبس، وحبة الشطة دول مش عشان يحموا السمكية، علشان بس كمادة حافظة، مش اكتر من كده. بكبس قوي الخياشيم بتاعت السمكة بتاعتي على قد ما اقدر، وبحطهم عكس عكس، يعني الديل عندها الراس والراس عنده ديل، وما بين كل طبقة وطبقة ارش رشة من الملح ما بينهم هما الاتنين. طيب انا ليه ما بحبش يعني افرز املح كل واحدة لوحديها؟ زي ما بتقولوا كده ايه، سمكة بتحنن سمكة يعني. كل ما كنا هما يعني الكمية كلها لازقة في بعضها، ف يعني السوى بتاعها هيبقى اسرع، وفي نفس الوقت هتطرى. تمام كده، على عكس ما كل واحدة تبقى لوحدها، فكل واحدة فيهم يعني يعني هيطروا بعض. تمام كده. انا بحب اخزن الكمية على بعضها، ومش بحب احطه في علب آم، من غير تكييس، يعني بحب اكمره قوي كده، وبعد كده احطه في العلبه. يعني بعد ما اغلف كله كويس جدا واقفل عليه قوي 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 قوي، بعد كده ماشي ممكن احطه في علبه مفيش مشكله، علشان لو ما هينزل الميه بتاعته حتى وانا كمراه او حاطاه في كذا كيس برضو هينزل ميه. المهم اهم حاجه ان انا افضل يعني اعمل نفس الخطوات في كل الكميه اللي عندي. وما تقلقيش طبعا، يعني لو كيس اتقطع احنا هنحطه في كيس تاني وكيس تالت وكيس رابع لغاية لما اقفل عليه كويس جدا. تمام كده. هبتدي ارش بقى رشة كده على الوش، واقفل واطلع كل الهواء اللي فيها على قد ما اقدر. هقلع الكلافز بقى كده خلاص، مهمته خلصت. وهبتدي احط في كيس وكيس تاني وكيس تالت، ما تزهقيش يعني. كل الاكياس اللي عندك اللي عامله لك قلقان قلب يعني قلب الشقه كلها، استخدميه خالص في الايه في التغليف. هديله استرتش، وبعد كده هرجع احطه في كيس، وبعد كده هلزق، وبعد كده احطه في كيس. كتير كتير قوي قوي يعني، من غير ما تزهقي. تمام كده، على قد ما تقدري عشان ما يخشش فيه اي هوا.
وهي دي الحركة الوحيدة اللي تخلي السمك بتاعك نضيف من جوه وما يحصلوش حاجة. انا طبعا غلفت كتير قوي، يعني انت هتلاقوا اخر صورة يعني من الصورة بتاعت الكيس ده جوه الشنطة اللي احنا هنفتحها. انا حطيته في العلبة دي بقى، اشتريتها له مخصوص عشان احط فيها. ممكن احط كيس وبعد كده اعمل كمية تانية واحط كيس تاني. بس كلهم يبقى جوه الايه العلبه، مش بخلل في العلبه على طول. تمام. هي برغم كده نزلت ميه زي ما انتم ما شايفين. هبتدي افتح بقى زي ما انتم ما شايفين. يعني انا عامله لكم الفيديو كله في وصفه واحده، يعني الوصفه كلها في فيديو اهو. الشنطه الخضراء علشان بس نبقى عارفين ان احنا وصلنا للشنطه الخضراء، هو نفس الحاجه اللي احنا مفرزينهم مع بعض. كنت ممكن اطلعهم من غير ما اوريكم كميه الشنط اللي انا حطهم فيها. انا عامله الفيديو كله يعني الطريقه بالنتيجه علشان يعني ما تزهقيش مني وما تستنيش فيديو جديد. تمام. بصراحه كنت قلقانه كتير يعني ان انا افتح عليه يعني. بس بصي هتشمي ريحه عادي عادي. كل ما كانت الريحه وحشه كل ما كانت السمك حلوه من الاخر، يعني علشان ما تقلقيش خالص خالص طول الفتره. طب سبتيه قد ايه؟ احنا سيبناه 15 يوم بالظبط. سيبناه 15 يوم. الحجم سبته 15 يوم بالظبط. يلا نفتح بقى. بصوا الجمال. اكاده من فرط اللذ ادوب. ناعم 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 وجميل جدا جدا، مش حادق خالص. بصوا اللون بينكي جدا يعني، ولا اشهر فسخاني يعني. عملتيه في البيت نضيف، عارفه اتعمل ازاي. مش غالي يعتبر بالنسبه للاسعار الخياليه اللي بنسمع عنها عند بتوع الفسيخ. يعني يكلفك ايه؟ يكلفك حبه البوري اللي انت جبتيه. اي نعم البوري بقى غالي، بس طبعا مش اغلى من تمن الفسيخ دلوقتي. هخلي بقى كل الكمية اللي انا فتحتها معاكم دلوقتي واحطها في علبة عشان تكون سهلة على الاكل، تبقى طازة على طول. مع اني انا مش بحب قوي يعني، او مش بحبس اخلاء الفسيخ وان انا استخدمه كده على المدى البعيد. بس لو احنا هنستخدمه يعني قريب خلاص في شم النسيم فالموضوع تمام. بس لو انت هتحفظ يعني عاملة كمية كبيرة وهتحتفظي بيها، انا بالنسبه لي بلف كل واحده لوحدها وبحطها في الفريزر. وقت ما احب انا استخدم او بحب ان انا مثلا شو يجابني ان انا اكل زي كده، اقوم شاده واحدايه بس كده بحالها وهي متغلفه لوحدها، وابتدي انضفها وافتحها وكاني لسه عاملاها دلوقتي بنفس اللون البينك. اما فكره ان انا اخزنهم كلهم بالطريقه بتاعت الخلي وان انا احط عليها خل وليمون، سوري زيت وليمون والكلام احطه في علبه، هستخدمه في خلال مثلا الكام يومين اللي جايين، بس مش هسيبه فترة طويلة. تمام كده. انا احب استخدمها افتحها واستخدمها على طول، بتكون نفس اللون كده بالظبط لو احتفظت بيه في الفريزر. تمام. يعني كنت نفسي افتحهم كلهم معاكم، بس انا مش عايزه اهدر كل الكميه عشان بس يعني لما يقعد زي ما انا بقول لكم كده يبقى محتفظ بنفسه وكل خواصه. بس لا، اذا كان عليا يعني عايزه اوريكم قد ايه كل واحده ما كانش فيها اي حاجه وحشه، وكل واحده احلى من التانية. وكل ما كان الحجم اكبر كل ما كان كميه الدسامه والطريان بتاعها وكميه يعني اللحم اللي فيها اكتر واكتر واكتر. بجد طلع طعمه هايل جدا جدا. جربيه مش هتندمي. الموضوع سهل جدا. بصوا اللون عامل ازاي، وكميه الصفار والدسامه اللي فيه. الاصفر اللي تحت ده السمنة اللي بتبقى خارجة من البوري يعني، مش حاجة وحشة. يلا لو عجبك الفيديو وعجبك الوصفة وجوعتي وريقك جري كده زي وانت بتتفرجي على الفيديو، ما تنسيش تحطي لايك جميل منك وكومنت مشجع، واعملي شير كتير كتير عشان يوصلك لكل الناس علشان تشوفي الطريقة بتاعتي. وهستناكي في فيديو جديد. اشوفك. باي باي. سلام.